السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم رجعت معكم vlog جديد. بغيت نشارك معكم واحد الخريجه اللي مشينا عند خالتي، دارت لنا واحد العراضه، وكذلك في العشية طلعنا لراس الماء. صحاب تازا راهم كيعرفوا راس الماء، واحد الخريجه اللي هي رائعة وواحد الجو اللي هو ما نقولكمش عليه، البرودة. خليكم مع la vidéo، ما تمشيو فين. كما العادة ما تبخلوش عليا ب les likes، abonnez، partagez وفعلوا جرس القناة باش يوصل لكم اي جديد، وخليكم معايا ما تمشيو فين حتى لاخر الفيديو. voilà، كما كتشوفوا بغيت نشارك معكم التحضيرات اللي وجدت خالتي، تبارك الله عليها. الصراحة وجدت واحد الاكلة اللي غزاله، واحد الشليضه اللي ما نقول لكمش عليها، جات غزاله تبارك الله، ورافقتها بالدجاج. ما نحرق لكمش المراحل، نخليكم حتى تشوفوهم ان شاء الله. هانتوما صراحة دارت داكشي متيول وغزال، وراكم عارفين الجموع هو اللي يكون في العيد، ولكن صراحة ما كناش بزاف فينا، كنت غير انا وليداتي وخالتي فقط. يعني بنادم يحاول ما امكن انه يجلس في دارو وما يختلطش، راكم عارفين مع هاد الجائحة وهذا من الاحسن بنادم يبقى في الدواره ديالو ويدير الاحتياط ديالو. ودابا غادي نخليكم ان شاء الله مع تتمات الفيديو، وما تمشيو فين، وما تنساونيش ب les likes، وهانتوما معنا. وصيحت في الليلة الظلماء وكابدي. ودابا كما كتشوفوا خرجنا من عند خالتي، كملنا بالغدا وقبطنا الطريق ديال راس الماء. صحاب تازا راهم عارفين راس الماء فين كيجي، واحد المنطقة اللي هي غزاله والبروده، وكذلك واحد المناظر اللي خلابة. وغادي نخليكم ان شاء الله مع la vidéo. كما قلت لكم صراحة الجو غزال، كنتمنى انكم تفرجوا la vidéo وتشاركوه معايا، وما تنساونيش بالكومونتيرات الزوينة.